عسلامة مرحبا بكم الناس الكل. اليوم جبنا لكم اس بلس 4 مزيان برشا، موجود في ريزيدونس في اللاك 2. الريزيدونس نتاعنا نلقاوها بريستيجيوس اوت ستوندينغ كل شيء فيها. دونك توا كيما قاعدين تشوفوا انا في الصالون اللي نلقاوها سباسيو بالكدا بالكدا، حاجه لوكس برشا. مقابل بالضبط عندنا بيفيتري كبيره على الاخر، دونك تحل على الشارع، وزاد عندنا فيو بانوراميك على اللاك، فيو مونتاني زاده، حاجه مزيانه وتحفونا برشا. والتراس هذه كومونيكونت للكات سويت بارونتال اللي زاد نلقاو فيهم كلهم سال دو بان équipé avec jacuzzi ودريسينغ. دونك في الصالون كيما قلت لكم نلقاو الكارلاج نتاعنا دونك دو لامبورتاسيون دو لاسباني ماربر بلون، حاجه مزيانه برشا. نلقاو السقف نتاعنا ديكوري بار دي سبوت اي كاش لوميير، وزاد نلقاو صالون équipé par un chauffage central وكليماتيزاسيون زاده سنترال، وعندنا من هوني شوميني مورال مزيانه برشا برشا، عطات هكا حاجه هكا امبيونس تحفونا للصالون اللي نلقاوها واسعه، فما كون نجمو نعملوا فيها دونك سالا مونجي مع الفيو هذيا، بالحق تخرج حاجه مزيانه برشا. وهكا باش نتعداو مع بعضنا نشوفوا الكويزين اللي زاده نلقاوها بيان ايكيبي. شوفوا معايا نجيو للكويزين. دونك كيما قلت لكم الكويزين نتاعنا بيان ايكيبي، كل شيء فيها دو لامبورتاسيون. عندنا بلاك فو اوت، من غاديكا عندنا فور انكاستري وميكرو اوند، وزاد نلقاو بلوزيور موبل دو هكايا فيهم سيستم سيكوريتي كيتحل دونك باش ما يرجعش عليك. سباسيو بالكدا بالكدا، عندنا بلوزيور تيغوار زاد من هوني، دونك نجم نحطوا فيهم القاضيه نتاعنا اي تو. بالحق همو في كل شيء في الكويزين. زاد نلقاوها ايكيبي باغ كليماتيزاسيون سنترال وشوفاج زاد كيف كيف. في الاس بلس 4 نتاعنا اليوم عندنا دونك سيستم دوموتيك، سيستم دالارم، عندنا حتى كابتور دو موفمون، حاجه تحفونا برشا. وفي الكويزين نلقاو البورت فونيتر هذيا اللي تخرجنا للسيشوار، سيشوار سباسيو بالكدا بالكدا. دونك كيما قاعدين تشوفوا معايا حاجه مزيانه واسعه بالكدا، ونجموا هكا نستغلوها نغسلوا فيها دونك حوايجنا ننشروا فيها الحوايج اي تو، حاجه مزيانه. دونك توا باش تعداو نشوفوا مع بعضنا بقيه لي شامبر. نخرجوا من الكويزين نلقاو من هوني سال دو بور انفيتي بريستيجيوس بالكدا بالكدا. من هوني عندنا ان فاسك هكا لافمون اي تو، ميروار شوفوا محلاها، دونك حاجه بريستيجيوس كيما قلت لكم. وهذه سال دو نتاعنا فيها فونيتر بور لايراسيون، الماربر نتاعنا ريفيتمون كله دو لامبورتاسيون ايطالي. دونك عندنا هوني شوفاج سنترال، بالحق حلوه برشا. وتوا باش نتعداو ونشوفوا مع بعضنا لي سويت بارونتال. فوالا دونك البارتي نوي نتاعنا نبداوها. عندنا بلاكار هوني باش نحطوا فيه الباش نتاعنا. اول شامبر نلقاوها سباسيوس بالكدا بالكدا. عندنا دونك لانستالاسيون تاع التلفزيون من هوني، عندنا فيو بانوراميك زاد بالحق التيراس اللي قلت لكم عليها كومونيكونت. شوفوا معايا الفيو ياسر تحفونا، دونك تحل على الكياس، لومبلاسمون مزيان برشا. عندنا اللاك مقابلتنا، حاجه مزيانه برشا بالحق. هكا شخت عليها على الاخر اليوم، محلاها الفيو. دونك بعد الفيو المزيانه اللي كنتوا تشوفوا فيها نلقاو من هوني هكا كل واحد صبروني هزنا السالدو تابعه السويت. دونك السالدو نتاعنا نلقاوها سباسيوس، فيها كابين دو دوش على الايطاليان، دونك حاجه مزيانه. وعندنا ان فاسكو بلون اليمون اون بوا، دونك فيه دي تيغوار مرفوعنا بالكدا بالكدا، وميغوار مزيانه. دونك حاجه لوكس. سانيتير نتاعنا كله انكاستري، دونك حاجه باهيه. توا باش نتعداو ونشوفوا بقيه لي سويت مع بعضنا. وهذه لا دوزيام سويت بارونتال، دونك نلقاوها سباسيوس بالكدا ايكيبي بار ان شوفاج سنترال وكليماتيزاسيون دريسينغ من غاديكا. وعندنا السال دو نتاعنا بورت كوليسونت كيما قاعدين تشوفوا، حاجه مزيانه. دونك نلقاو السال دو نتاعنا سباسيوس ومزيانه. دونك الكومبينيزون دي كولور تحفونا برشا في الكريج هكايا. دونك عندنا شوفاج سنترال وكابين دو دوش، ان فاسكو بلون اليمون اون بوا افيك تيغوار وميروار مزيانه من غاديكا. دونك في السويت بارونتال هذه عندنا دريسينغ هذايا سباسيو بالكدا بالكدا دي زيتاجير. ومن غاديكا عندنا تيراس صغرونه هكا، الالومنيوم اون نوار، ستور الكتريك. فوالا الفيو على الفوازيناج في وسط الريزيدونس، حاجه مزيانه. توا باش نتعداو ونشوفوا مع بعضنا لي زوتر سويت بارونتال.
احنا توا في تخوازيام سويت بارونتال نلقاوها رويال بالحق مزيانه برشا. عندنا دوبل دريسينغ من هنا سباسيو بالكدا بالكدا نخليكم تشوفوه من بعد. عندنا الشامبر نتاعنا واسعه بالكدا فيها بيفيتري على كبر الحيط من هوني فيو بانوراميك كيما حكيت لكم حاجه مزيانه. ونلقاو ايكيبي باغ شوفاج سنترال وكليماتيزاسيون ستاف نتاعنا ديكوري زاده باغ سبوت اي كاش لوميير. ومن هوني عندنا البورت كوليسونت تهزنا السال دو بان خليكم تشوفوها مزيانه برشا بالحق. الغوفيتمون والكارلاج نتاعنا ماربر بلون دو لامبورتاسيون. عندنا دوبل فاسك بلون وميروار كبيره على الاخر. عندنا كابين دو دوش زاده كيما قاعدين تشوفوا. ونلقاو جاكوزي حاجه مزيانه برشا. شوفوا معايا دونك لا ديكوراسيون من هوني فما دي سبوت زاده للضوء هكا وليكليراج حاجه تحفونا. دونك ونلقاو السال دو بان المزيانه نتاعنا هذه ما ناقصها حتى شيء. فيها شوفاج سنترال زاده والطف نتاعنا ديكوري. دونك لا ديرنيير سويت بارونتال نتاعنا اول ما ندخلوا دونك عندنا كولوار صغرون من هوني على اليسار فما دونك البورت كوليسونت هذه اللي تهزنا لسال دو بان واحده اخرى. دونك سال دو بان تاعنا نلقاوها مزيانه برشا لا كومبينيزون دي كولور نتاعها. وعندنا زاده ان فاسك بلون ميروار هكا تحفونا ستاف نتاعنا ديكوري كل شيء. دونك السانيتير نتاعنا زاده مزيان برشا. عندنا الشامبر نتاعنا نلقاو كيما قلت لكم الماربر بلون نلقاو شوفاج سنترال وعندنا الكليماتيزاسيون والبيفيتري المزيانه هذيا بورت كوليسونت. دونك نحلوها مع بعضنا. فوالا ستور الكتريك. الفيو نتاعنا كيف على الفوازيناج في وسط الريزيدونس. ومن غاديك عندنا دريسينغ بيان سور ما نساوش دريسينغ حاجه مزيانه. دريسينغ نتاعنا حاجه اوت ستاندينغ. فوالا هنا سباسيو بالكدا كيما قاعدين تشوفوا. عندنا وين نعلقوا عندنا لي زيتاج دونك تحفونا برشا. وهكايا نكونوا وصلنا للديرنيير سويت بارونتال نتاعنا. كيما قلت لكم ليس بلس 4 نتاعنا اليوم سباسيو بالكدا نحكيو على 320 متر كاري حاجه مزيانه برشا. لومبلاسمون زاده كيما كنتوا تشوفوا تحفون برشا والفيو بانوراميك بالحق فرصه ما تفلتش. كملنا الفيزيت نتاعنا حبيت نفكركم اللي الريزيدونس نتاعنا نلقاوها بيان غاردي اي سيكوريزي موجوده في اللاك 2 اون بلاسمون ياسر تحفون كيما قاعدين تشوفوا. دونك نفكركم بالليس بلس 4 سباسيو بالكدا 320 متر كاري في كاس سويت بارونتال افيك سال دو بان فيهم اللي بجاكوزي وفيهم اللي دونك سال دو نورمال. وعندنا سباسيو سالون افيك شوميني. الدار نتاعنا نلقاوها بيان ايكيبي فيها سيستم دالارم فيها دونك السيستم دوموتيك وفيها دونك الكليماتيزاسيون وشوفاج سنترال حاجه تحفونا برشا. ننصحكم كلمونا اخلطوا خذوا بلاصتكم معنا على خاطر دونك كيما نقول لكم ديما وكيما عودناكم مع لاجونس ليدرز ايموبيليي انت تنجم تكون البروبريتير.